يا هلا بيكم يا جماعة في تحليلنا الجديد. النهاردة هندخل مع بعض جوه كواليس قصة من أغرب قصص البورصة المصرية مؤخرا، قصة سهم شركة الحديد والصلب للمناجم والمحاجر، أو اللي متسجل على شاشات التداول باسم ISMQ. إحنا قدام شركة بتلعب في منطقة غامضة ومثيرة جدا، ميزانية حديد من غير ولا مليم ديون، وصدمة عنيفة في أرباح الربع الأخير تخلي أي حد بيستثمر يضرب فرامل ويسأل نفسه إيه اللي بيحصل بالظبط في الكواليس. ندخل في الغويط على طول. تخيلوا معايا قفزة 458% في الأرباح الصافية في سنة واحدة بس. لا، دي مش غلطة مطبعية ولا صفر زيادة، ده رقم يخطف العين ويخلي أي حد بيتابع السوق يريل على السهم ده. الطفرة دي كانت الطعم المثالي لأي مستثمر طموح بيدور على صيدة سمينة عشان يضاعف فلوسه. القسم الأول لغز 458% والميزانية الحديدية. لو رجعنا بالزمن شوية، مبيعات الشركة اللي السنة اللي قبلها كانت حوالي 305.5 مليون جنيه. فجأة الرقم ده ضرب في السماء ووصل ل1.35 مليار جنيه. قفزة صاروخية بمعنى الكلمة. في لغة السوق دي تتسمى لقطة وفرصة ذهب ما تتفوتش. إيرادات بالمليارات من استخراج وبيع خام الحديد، حاجة تفتح النفس. بس سر القوة الحقيقي هنا هو الرقم ده، صفر. أيوة، الشركة دي زيرو ديون، مفيش قروض، مفيش فوائد بنكية تاكل الأرباح، مفيش أي ضغط مالي من أي نوع. الشركة حرفياً قاعدة على كنز كاش معدي ل 487 مليون جنيه جاهزين في الخزنة، وبيجيبوا عوائد محترمة من أذون الخزانة. ميزانية متحصنة ضد أي هزات في أسعار الفايدة اللي مجننة السوق كله. عشان نلخص الطعم ده في أرقام، 702 مليون جنيه صافي ربح سنوي، وعائد على حقوق الملكية معدي 132%. يعني الإدارة بتشغل فلوس المساهمين بكفاءة مرعبة وتجيب أرباح خيالية، وفوق كل ده توزيعات نقدية 42 قرش للسهم بعائد بيقرب من 6%. ده الحلم المالي لأي حد، شركة بتكسب وبتوزع ومفيش عليها ديون. بس قبل ما نتغرب الصورة الوردية دي لازم نركز أكتر، لأن دايما التفاصيل بتخبي مفاجآت. وهنا بقى السؤال اللي بيطرح نفسه بقوة: إزاي شركة بالقوة المالية دي ومن غير ولا مليم ديون أرباحها فجأة تتبخر بالشكل ده في ربع مالي واحد؟ إيه اللي يخلي القطر السريع ده يضرب فرامل فجأة وتختفي أرباحه بطريقة تقلق؟ وده بياخدنا للقسم الثاني، صدمة الربع الأخير. التناقض المرعب بيبان قدامنا هنا. أرباح سنوية معدية 702 مليون جنيه في كفة، وقدامها أرباح في الربع الرابع والأخير يدوب 1.95 مليون جنيه. الأرباح حرفيا نزلت لسبع أرض في آخر 3 شهور. التناقض ده بيخلينا لازم نمسك المشرط ونعمل تشريح مالي دقيق عشان نفهم الجثة دي ماتت إزاي في الربع الأخير. لما نحلل الأسباب الواقعة دي هنلاقي المخاطر واضحة وضوح الشمس. أولاً، الشركة معتمدة اعتماد كلي على مصانع الحديد المحلية، مفيش تنويع. لو المصانع دي ريحت، مبيعات المناجم بتقع فوراً. ثانياً، المصانع دي نفسها متكتفة بأسعار البليت العالمية، وأي زيادة بتخمقهم. وثالثاً، التركز الجغرافي الخطر في الواحات البحرية، يعني أي مشكلة في النقل توقف الشغل كله. نقط ضعف خفية ظهرت فجأة وضربت الأرباح في مقتل. القسم الثالث، سر اللعبة. إزاي بقى الأرباح الضخمة دي اتعملت من الأساس؟ الإجابة في خطوات محددة. أولاً، الإدارة عملت حركة ذكية وباعت مخزون راكد كان مركون بقاله سنين، ودي ضربة بتتعمل مرة واحدة مش نشاط مستدام. ثانياً، قدروا يفتحوا باب التصدير وطلعوا حوالي 150 ألف طن. وثالثاً، سيطرتهم على توريد الخام محلياً. يعني بالعربي كده، الطفرة دي كانت نتيجة ظروف استثنائية اتجمعت مع بعض في وقت واحد، ومش بالضرورة ده يبقى الوضع الطبيعي كل سنة. وده بيخلينا نسأل سؤال مهم جدا لأي حد بيتابع الشاشة: ليه سهم الشركة دي حركته عنيفة وعاملة زي المرجحة؟ تلاقيه طالع بقوة ونازل بعنف، كأنه رولر كوستر مش سهم من شركة تعدين تقيلة. إيه السر ورا التذبذب العنيف ده؟ السر كله متلخص في هيكل الملكية. القبضة للصناعات المعدنية ماسكة أكتر من 82%، والنصر للتعدين معاه حوالي 1%. اللي فاضل للتداول الحر في السوق هو جزء صغير جدا، يدوب 16 و37%. الكمية القليلة دي بتخلي المعروض من السهم خفيف جدا، وده بيدي فرصة لأي سيولة كبير أو حيتان السوق إنهم يطيروا السهم لفوق أو يوقعوا تحت بمنتهى السهولة. القسم الرابع والأخير، فرصة ولا فخ؟ لو جينا نقارن القيمة العادلة للسهم بالسعر اللي على الشاشة اللي هو حوالي 7 جنيه و38 قرش، هنلاقي إن في السيناريو المحافظ بمضاعف ربحية 5 السعر العادل بيبقى 23 جنيه، يعني السهم بيتداول بعلاوة 130% زيادة عن قيمته. وحتى لو افترضنا السيناريو الأكثر تفاؤلاً بمضاعف ربحية 9، السعر العادل هيبقى 5 جنيه و76 قرش. الأرقام بتوضح بحيادية تامة إن السهم في كل أحواله مسعر بأعلى من قيمته الحقيقية بكتير. والمفاجأة الأكبر في الرقم الصادم ده، مضاعف القيمة الدفترية معدي ال 12 و75 مرة.
القيمة الدفترية الحقيقية للسهم هي 95 قرش بس، فكون إن السوق بيدفع تقريباً 13 ضعف قيمته الدفترية في سهم شركة تعدين، دي مخاطرة عالية ومحتاجة تفكير، لأن ده معناه شراء أمل ومضاربة مش أصول ملموسة. عشان الصورة توضح أكتر، الموازنة التقديرية للشركة لسنة 2026-2027 بتستهدف أرباح 325.8 مليون جنيه بس. ده بيأكد إن أرباح 702 مليون كانت استثناء وطفرة. ربحية السهم الآخر 12 شهر نزلت ل 64 قرش، ومضاعف الربحية الحالي عدى ال 11.5 مرة، في حين إنه متوسط القطاع حوالي 7.4 مرة. الأرقام بتتكلم بوضوح عن حالة تسعير مبالغ فيها. يعني القصة كلها ممكن نلخصها في الجملة دي: إحنا قدام قلعة مالية زيرو ديون، لكن بسعر سهم مبني على تفاؤل مبالغ فيه. دي المفارقة الغريبة للسهم ده. شركة ممتازة تشغيليا وميزانيتها قوية، لكن البضاعة نفسها متسعرة في السوق بغالي قوي، وده بيقلل جدا من هامش الأمان لأي مستثمر بيفكر يدخل. وفي النهاية يا جماعة، بعد ما استعرضنا كل الأرقام، الميزانية نظيفة وزي الفل، بس التقييم منفخ ومحمل بأحلام كتير. السؤال ليكم دلوقتي: هل ده الوقت المناسب لركوب الموجة ودخول اللعبة؟ ولا السهم ده فخ متزوق والمفروض نستنى فرصة أحسن؟ القرار دايما قراركم بعد ما تحسبوا المخاطرة بنفسكم. شكرا ليكم وأشوفكم في تحليل جديد.